ينعل دين امي انا. يا طلعي لي السكر عاود، انت عاود تسلطي عليا. الوليات دايرين الهضرة، يا العقوبة الواعره والله ما سهلة. السلام عليكم. بعد هي الاولى. وراك يعني مشينا فيها يا والديك، مشينا فيها، مشينا فيها، مشينا فيها نيشان. يا ويلي، واش هذا جريندايزر؟ صافي يا صافي، ما عاود. ولد عمي قلبي خرج. مقابل 12 Pro، iPhone 12 Pro. على شويه. كيفاش؟ خويا السلام عليكم، كندير واحد ال concept، تقدر تفطر، شفت بهم هنا، تقدر تفطر مقابل 12 Pro، iPhone 12 Pro. على شويه. كيفاش؟ نفطروا، بسم الله. واش منيتك اخويا؟ لا لا، هذا خونا كال هذا، واش منيتك اخويا؟ حنا كنا بنا نعشاو عليك اصاحبي، كنا اصلا بنعشاو عليك اصاحبي واخا ما فطرتش، واش منيتك؟ ديال السكر انايا. فيك السكر؟ ديك فيه. هاد المرة هادي فاش هبطت المغرب ديت معايا واحد الألمانية، ديتها معايا زعما تما نشوفوا المغرب ونتساراو وندوزو vacances. وفي الصباح جابت لي فطور وهي تبوسني والوليد كان حدايا وانا نمرك مركت، ما حملتش راسي وقلت لها الوليدة اسمح لي راه يهودية. قال لي كيفاش؟ قال لي امك اللي يهودية اللي كتفيق الصباح تلوح لي الفطور وما تقول صباح الخير وتزيد مع الطريق. دعاء الفرج. دعاء الفرج، يا ربي تفرجني فيهم واحد بواحد. لا ولا فرجني في واحد. محمد، نطلب منك دير لي بحال هكا، بحال هكا، وركز معايا، شوف كيف بحال هكا، صافي. تشوف الخيال ديالك، شوفوا الخيال ديال الدول ديال الدول، صافي. ركز مزيان، حسبتي ثلاثة، ثلاثة غتحيد، صافي. واحد، جوج، ثلاثة، حيد. واو واو واو. بس الماء بركبي، قال لي الطبيب عندي الماء بركبي وفيا العطش وعندي الماء بركبي. انا خوتي اليوم ما تنصح على راسي، ما عارفين دنيا دنيا زاتا سميتو زاتا mise à jour شي تتسحر هنولتو انتم الرجال اللي دار الدزه. كبيرة مال كبيرة حيت انا باقا صغيره، ما قلتي لها غير الشوفان وقال لك الحاج ويا الحاج توضى وصلي يا الحاج. علاش انت تراكس وماشي تراكتور؟ غنسولك اختشي واحد السؤال ديما ما كتجاوبيش، واش كتفرشي ليها بوحدها ولا لا كنعسها حدا؟ الله يهديك، خلي عليك الرومي في التقار، جسدك غير صالح ليه. فنانة كبيرة عطات الفن المغربي ومازال كتعطي، الله يعطيها ويعطيكم شي مصيبة. انا الكريم كنتي قلتي بحال الشيخه بحال الطبيبة، امدرا لقيتي شي دواء ديال كورونا؟ وبالمناسبة واش ما شديتيش الدعم ديال الفنانة؟ عرفتي علاش؟ حيت انت محسوبة. إنني رجل متزوج منذ 30 سنة من امرأة أحببتها، الله يبارك، لدي أطفال معها، وهي امرأة تصلي الحمد لله وتحب الفقراء والمساكين، وحجت مرتين الله يبارك، ولكنني أعاني من مشكل حيث أنها تضربني، لا حول ولا قوة إلا بالله. هذه حاجة بيت ربي، وتصلي وتحب الفقراء والمساكين وتضرب راجلها، لكنها تضربني. صبرت كثيرا 30 سنة، ماشي غير صبرت كثيرا. أما 30 سنة كيف تسميها صبرت كثيرا؟ احمل المطرق واسكت. 30 سنة وانت تاخذ في المطرق ودكا جاي صبرت كثيرا. الله يهديك، الله يهديك. يا ما كاش كاشيات يشربوهم الناس يولوا رجال. راجل يخرج راجل هكذاك، من الكاش يماه يخرج راجل. 30 سنة وانت تاخذ في المطرق، واليوم تفكرت باللي راك صبرت كثيرا. 30 سنة يقولوا صبرت كثيرا، يا وكثيرا هذه 48 ساعة كثيرا. شنو هذه كثيرا؟ 30 سنة وانت تاخذ في المطرق.